السلام عليكم. اسوي ثمان مشتكي من العشاء جام نهاركم تشارك خرج فلوغ كير السود خميغ على الكل ني غاس تصقمي وفيغ يا دي جوخ شويه روست وهي جوخيش 5 مينوت كم داير عكزان وغيجان ميم راح السود غدي الطوموبيل استاس الطوموبيل تاع في ليكول يجوا خيضان نياسا دي جوخ شويه خيضان وفي كويشا بلاصه نخدع في 10 مينوت خيضان و مي العكزن تري غاس الشهر دقيق الشهر نتداث ونتفخ نهار راني غاس نفخ شويت ربيع دزيزه حريشنا فوشت نشني وتا غنخونزا من ما خزادي حبوض نوامان ما شاء الله حريشنا ربيع غميد دزيزه يجن ترونكيل متريه كواد قليل نادمي غاثا في عدود سوا السفرنيطان حاشاكم سوا الزرن وهات كن سبورت لي كل يقطع جهتين امين حيت لي كل يوزد غطاف قاع نوبيلاج يوزد غطاف الكولاج ايوا صافي ني غاسالي جوغ شويه دروست وها وخطا ديها سودا يعقبغ خصها قانيه خصها تطفخ هذه جوغ نشوى كوخشا ني غاسك كني انت الصفخ شو تطوينش انت كذا تزانت شو تزيزوت كلشي لذيذه ما شاء الله الحريش نايا الطاس اني غاسك شويه ندي زين تعاود نجي كارد زي استحراث روخا ني غاسك شويه اتستاد خات زغ زستك اتاي لانش اتاي نص صبحان الصدعي في شناد الطاس داس الطاس ندواغي الجسم ايوا شك صغت شويت نعصفخ شويت نعسك نيتيد صفخ كيدي نقاش نتغزمش سكات تزيزه وتشنا ولا كتنيتين خبريد توست خبريد خميتري تفندق سنيتا نصن تواري دخلتني غاينات نش كسختي دغا داخل امني وتي حنجا توارنت حاريني الشنا متيري الحموشه زي ماره وتفخ بور بداشا زي ماره تفخ كيسين كوانتيت فغرغه بدي هرغه بسينا داخل ميدا استفنت تصبحان تطاس غادا خرقو ديس بروحوش وسيو كويشاس شنا دايس دي غادي نوزغا دايس غادي نوزغا وهي دايس رغابسين دي قنين ايوا شاشه زي مران تحن تذيهان ورا تناني ان شاء الله مي غاد فخ دايس كاش ندي تسواق غابطام قرا تطاس فخ حتى يا بلا جنان تاجيت نانيت حتى جيبه هي لا كومباني تجيبه يمينه مع الريف الهدوء يجن ترونكيل وتجيش ما يصدعان وذي حد ترونكيل قليل نوذانا مين الجهتين يوفو غتفوض ترونكيل هاي قاد حريشنا قاشنت ماني تكني حرام سبورت لي كل قناه جهتين امين فاج الناس توزي سوتاطاس ما شاء الله الحريشنا يجيك طاو نزاس تجيرث يكتا طاس ونزاس تجيرث كلشي يوفي حباض نوامان توزيزو تخزانتي وامان مشكين الحمد لله حريشنا يا الطاس نقاش نتيجو نقزيني خزات دايا ولا يجا كذا نشتاق قزين نعرف فخ واحد حيت السيوض خمي قراي السيوض يجا حدث شنو صاحش السيوض يتقال يجا خيضان خميتيري وحدث ايوا شنو عساو حاش السيوض خدي يجا شويت وميدي غاوض خطواري غادي نقزيني قاين تحنطني دكاسينا بقاريت الكاميرا يمو سنعمل خلص سنعيق والله الا سنعمل خلص شتاق غثني طن ايوا صافي نبيت وزدغاس كسرت شويه التنشايه زوك هيرا ازوخ يدي تحيديشه تقلخ صافي قشنت حريش نايا طاس يرخانتو زي سوتنيخ ميتيري الحموق نامت فوز ما دي جوا نطفخش نقاس قرحمو زمان يجا فخيش تورت ماما ثاني ندير حموني باش هادي جوا شويه رحمو يا طاس نهاراني عصوت هادي جوا شويه تقامي فخ دي شان 8 وفيغ الجهتين حتى على الجوخه ناس هادي جوا شويه قاش نتمنى ما شاء الله يوثونزا من اسمه كنتي حباض نوامان ثوا استخد الجيف ورا البطاطا ولا السخمانيين تارنت ذيها تارندي هيزون بيان تارندي هي عذاني من دي تارندي قثم تقرب تارن الجيف تارن قاي ماني سيت كيخ يجوعت شويت مي صافي ذا غاب الدخ عقب خضاحه
حيت قاي وحدي يعني حكي نجانا الشن باش مدا حنا نعشى في المشي وغزان تيزين مشتقه ما شاء الله صباح الطاس تبان تمشي هكا تيزينت عربي عينات مي خاصة ندا حتى عاد الصباح 10 الصباح زين ذا مشي كاع على الصباح يقاش نتيزنت ما راه مناين تيزنت مولك تاني واش سير كي ديبولي غو زعما خرجت ناني تامين ماشي تيدك سختين لقاش انت بلا جنوين ويكوشا خفيه الطاس هلا الصباح مين تعجيبه يا بنيامين يشتد عدي يشتي همين كلشي لذيذه حريشنا يصفى ايوا الناس سويت ما كاينش ندير تشارك نهارا 5 مينوتين وفوق هكا نتمنى ان شاء الله هذاكم يعجب. مرحبا بكم غوصه التريفيه بغيتكم شي الجمايه جمر يعجبكم اللي خاوكم يعجب عاود الجمايه كيف وليس المشكل ميتوت فهمت القناتينو. مرحبا بكم لي بارطاجي مع فاكم لا غوساتينو نمسسقان لي فيديوهات بارطاجي مع الاصدقاء نوام عافاكم سوا الطاس الجمايه تجام الطاس الكومونتيرات هذايا غاري روخاس ويثما عافاك انت كومونتير ني تجين تبارك الله فيك انت راه نشتغل في غدا القناه نشنت تجي غاش انت كومونتير ميتريش جاي يوتيوب اج كومونتير باسكو غاريج المشكل روخا غاتكم سيرتك كومونتير يوذاني تكساي يوتيوب كومونتير يغير يخص تعقب نتا كومونتير نشنت تخزنت ما قديني يغوجيستريني خلا مي نشمي تعقب تفخت يكسايث تري غير كومونتير مي راقو خذ فخك سايث حيت كنت فهمت فغايه التصنيو ذاني ديك خامني وسيخ ما يمين نتمنى ان شاء الله سويت ماذا كنت عجبت تفاصيل من ديك كي تفغاري يجي كومونتير تعقب غدا فيديو واه نشنت كاس كومونتير خزخ كلشي. مرحبا بك انت سويت ما ايثما مرحبا بكم شكرا بارك الله فيكم عافاكم قوم روح نعقبخ ادري هذا حخ باش حيث واش تريح نجانات الشن او ميني خاورت ناني ان شاء الله يتمسويت ما فيديو ناني جديد سامح ما يقعكم دفلو كذا مزيان سي فيت في صفخ كني وشويتي كيدير او ميني خاورت ناني ان شاء الله مسلامه.